إيه، فلذلك احنا دائما بس نخلي الساعة حتى ترتاح. لو قاعد صار لك يومين بالبيت ما كان شتلك اللوم، لو طالع لو طالع، بس رحت اشتغلت، سويت اللي عليك والباقي يم رب العالمين. بس مال بنزين منين تجي؟ ها؟ مال بنزين منين؟ ما لك شغل. الله موجود. راح تظل هيك؟ ما ظل هيك بس. يا اخوي، هو توفيق كله من رب العالمين. من تشرب خصوصي يقول لك الرزق على الله. رب العالمين ما راح يعرفك ما راح تموت من الجوع، فيجوز يعني يخليك مثل ما يقول تخسر انت، بس عندك باب ثاني، يعني اهم شيء اللقمة طالعه. بالخصوص شيء انت ماشي، انت تدور كله 5 حسين رقم واحد. 1000 ونص. الف اخوي عافية. انا سايق تاكسي، هاي ادفع عيا وادفع اضرار، انت ابو الخصوصي كل شيء ما عندي. هاي صار لي صار عندي فضول اذوق الفنجر مالكم يا ولد، انا راح اذوق بدالكم. واحد يا ها.